السلام عليكم. اليوم غادي بغيت نعاود لكم واحد القصة، حكاية فيها عبرة، قصة قبل النوم. حطوا التليفون وديروا l'écoute وسمعوا. هذا واحد الرجل كبير في العمر وفقير، مشى فاق مع الصباح قال لمراتو انا غادي نمشي نصيد، وجدتي ليا الغدا حتى نجي. قالت ليه مراتو صافي واخا. مشى غادي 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 في الطريق حتى وصل للواد، وهو يلقى واحد القنفود، لقاه في وسط الماء، وداك القنفود لقاه داير مكتفينو، داير عليه واحد الحبل. هو يمشي هداك الراجل هز هداك الفكرون وفكو، حيد ليه هداك الخيط وداك الشي باش معقود. هو يصدق هداك الفكرون جن ويقول ليه شوف طلب اللي بغيتي، انت راه فكيتيني، وانا راه كانت واحد الساحرة شريرة هي اللي دارت ليا هاد الشي وكتفاتني ودارت فيا السحر ودارت ليا سحر، دابا طلب اللي بغيتي. قال ليه غادي نطلب منك، قال ليه غادي نطلب لك واحد الحاجة. قال ليه طلب اللي بغيتي. قال ليه بغيت شي حاجة تكون عندي غالية نبيعها ونشد الفلوس، يكون عند زعما يكون لاباس عليه. قال ليه صافي جاتك، ويعطي واحد الجوهرة. عطاه واحد الجوهرة وقال ليه هاك بيعها وخذ فلوسها. مشى اللي مشى عنده كيقول ليه شري عندي هاد الجوهرة، كيقول ليه هادي غالية بزاف ما نقدرش نشريها عندك. هو يمشي عند واحد قالوا ليه غنوصيوك تمشي عند واحد الحاكم كبير في المدينة، ملك كبير. قال لهم واخا. مشى عند هذاك الحاكم وقال ليه عافاك واش تقدر تشري عندي هاد سميتها هاد الجوهرة. قال ليه ايه صافي. قال ليه غنشريها عندك بشرط. قال ليه شنو هو؟ قال ليه غادي تدخل لهداك البيت واي حاجة بغيتيها في داك البيت، اي حاجة خرجتيها ديال الذهب وديال الكنز ديالك. قال ليه صافي. مشى دخل لهداك البيت. داك البيت فيه ناموسيه وفيه الماكلة وفيه المجوهرات. شاف الماكلة قال غادي ناكل هو الاول عاد غادي نجمع المجوهرات. مشى بقى كياكل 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 كياكل. المهم كلا حتى شبع، تبرد غدايدو في الماكلة. هو يمشي شاف الناموسيه قال انا غادي نعس واحد شوية نرتاح. ايوا مشى نعس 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 مع داك الحكم. نسيت ما قلت لكمش، قال لي غنعطيك غير 6 السوايع فاش تجمع اللي جمعتيها ديال الكنز في ديك 6 السوايع ديالك. ايوا قال لك غنعس واحد شوية 6 السوايع راه مازال. قال لك غادي نعس ليا واحد الساعة ونوض نجمع الكنز. ايوا مشى نعس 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 صافي داه الناس، ما عقلش على راسو، داه الناس. ملي داه الناس، جاو هزوه دوك الحراس، قالوا ليه صافي سالا وقتك نوض. قال لهم لا باقي بغيت مازال بغيت نجلس، بغيت ندي الكنز، مازال ما هزيت والو. قالوا ليه ماشي شغلنا، حنا عطيناك الوقت باش انك تهز الكنز اللي بغيتي، ولكن انت ما استغليتيش الوقت اللي عطيناك، اذا غادي تنوض. هزوه، بغاو يخرجوه بزز. ايوا خرجوه وما دا حتى شي حاجة. اشنو المقصود في هادي؟ المقصود هو انك في الدنيا ربي عطيك بزاف ديال الوقت باش تصلي، باش تصوم، باش تزكي، باش تصدق، باش تعاون الفقراء، باش تعاون شي واحد مريض ما عندوش. ولكن انت شنو كدير؟ كتبقى مقابل الملاهيات ديال الدنيا ديال الحياة، كتبقى انا لا بلاتي نخرج ندير نفعل، ما كتصلي ما كتزكي، والوقت كيضيع، الوقت كيفوت، الوقت ما كيتسناش. كتقول واخا اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، اليوم غدا، حتى كيدوز الوقت. هذاك هو المقصود من هاد القصة، هذه عبرة باش ان الانسان خصو يضرب الفقد في راسو، ينوض. اللي ما كيصليش يولي يصلي، اللي ما كيزكيش يولي يزكي، اللي ما كيديرش الصدقة يولي يديرها. ما حد باقي عنده الوقت يجلس مع عائلته، يخرج يدير صلة الرحم، ما تسوقش، ما تسمعش ديك الهضرة اللي كيقولوا لك لا ضرب على كل شيء، لا ما تهضر مع حتى شي واحد، هذيك غير هضره. الانسان ما حد عايش في الحياة يدير صله الرحم ويزكي ويعاون الناس، ولا بان لك شي واحد محتاج عاون واخا غير بشوية، واخا غير بابتسامة، واخا غير تقول ليه شي كلمة زوينة، غادي تحس بواحد الفرحة في الداخل ديالك، تحس براسك فرحان. والله ملي كتعاون شي واحد والله الا كتحس براسك فرحان، كتحس بواحد الاحساس زوين، حيت داك الانسان كيفرح حتى انت كتفرح، واخا ما يعترفش هو بهذيك الصدقة اللي درتي معاه. المهم هو انك درتي واحد الاجر مع الله غادي تلقاه، هذاك الاجر هو اللي غيعاونك غدا يوم القيامة. ما تقولش لا بنادم ما كيقرش فيه الخير، لا ما غاديش ندير في بنادم الخير ما كيقرش فيه، لا دير الخير واخا ما يقرش في بنادم، راه هو قار عند الله، الحسنات ديالك كاينين عند الله في الكتاب ديالك. غدا يوم القيامة منين يعطيك ربي الكتاب ديالك بلي الايد اليمنى ديالك، هذوك الحسنات هما اللي غيعمروه، والحسنات كيغلبوا السيئات. هذه راه عبرة، هذه عبرة ان الانسان كيبقى مقابل غير الخدمة، الخدمة، الخريج، باغي يدير الطوموبيل، باغي يسافر، باغي يدوز ال permis، باغي يشري الدار، باغي ودير دير الاخرة ديالك، دير شي حاجة اللي غادي تلقى عند الله، اللي غادي تفرح شي حاجة. شتي ملي كتكون كتصلي وكتقرا القران، اقسم بالله واحد الاحساس كتحس به زوين، عرفتي هذاك الاحساس ما عرفو غير اللي مجربو، اقسم بالله الا واحد الاحساس زوين بزاف ما كيتوصفش. كتحس بالقناعه، ما كتبقاش تخاف، كيولي كلشي كيجيك عادي، ربي كيدير لك واحد الطمأنينة في القلب ديالك، كيدير لك ربي واحد الطمأنينة، ما تفكر في حتى شي حاجة، ما تفكر لا في المستقبل لا في الماضي، فكر في الوقت اللي انت فيه دابا. ما تسمعش لذاك الوسواس اللي كيقول لك ناري فلان دار وانا ما درتش، فلان فعل وانا ما فعلتش، لا كلشي غادي يجيب الاجل ديالو، كلشي دعي الله وصلي وربي غيحقق لك كاع داكشي اللي بغيتي واللي كتمنى. كون على يقين، ما تقولش لا، فكر غير في ديك اللحظة اللي انت فيها، شوف ديك اللحظة اللي انت فيها، الماضي فات والمستقبل ربي غيشوفو. توكل على الله وربي غادي يعاونك ما يخيبكش، عمر سيدي ربي ما يخيب شي واحد. ايوا اش غنقول لكم، تصبحوا على خير، حيدوا التليفون وتصنتوا باش ما يضركمش في عينيكم. كنتمنى كل اللي كيتمنى شي حاجة يوصل ليها، وتكونوا كلكم فرحانين وواصلين لكاع داكشي اللي كتمناو يا ربي.